السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا في القناه ديالي ميفيزيون سافور. كنتمنى تقضيو وقيته زويونه معايا هذا النهار. سيرتو تيقوني جايبه لكم واحد الوصفه اللي انا متيقنه مليون في المية انها غادي تعجبكم، لحقاش الصراحه هي من باغمي لي غوسيت اللي انا تعجبوني بزاف. قلت علاش لا نبارطاجيها مع حبيباتي تا هما، باش ان شاء الله تا هما علاش لا يجربوها، وانا متقنه انها غادي تعجبهم. دونك ما غاديش نطول عليكم وغادي نخليكم ان شاء الله تمشيو تشوفوا الوصفه اي سيرتو غتشوفوا لي زانغريديون اي توت لي زيتاب ان شاء الله اللي غادي نتبعوها باش نغيوسيو ان شاء الله عندنا هاد لا غوسيت. دونك كيف قلت ما غاديش نطول عليكم وغادي نمشيو توت سويت نشوفوا لا غوسيت. يلا هو معايا توت سويت. دونك فوالا حبيباتي، لا غوسيت ديالنا كيف قلنا لهذا النهار سي لي تاغلياتيل او دو سومون. بيان سور غادي نديروها ان شاء الله اوجوردي بلي بات فريش، يعني غادي نقادوهم. دونك فوالا، وبالنسبه لهاد لا غوسيت ان شاء الله غادي نحتاجو ليها بور لا بات نحتاجو 500 غرام ديال لا فارين بيان تاميزي، بيان سور غنكونوا مغربله. عندنا اون دومي كويير، اون دومي بتيت كويير كافي ديال لو سيل. عندنا ان شاء الله دو كويير ا سوب ديال l'huile d'olive، وعندنا هنايا 5 اوف. la règle pour les pâtes les fait maison, c'est toujours 100 grammes de farine pour un œuf normalement. Donc هذا فيما يخص لا بات. بالنسبه لي زانغريديون اللي غادي نحتاج لهم بور لا كريم ديالتنا والسومو، غادي نحتاجو ان شاء الله هنايا عندنا واحد 5 كويير سوب ديال l'huile d'olive بيان سور. عندنا une demi petite cuillère كافي ديال لو بوافر. لو سيل ما غاديش نديرها باسكو لو on va utiliser le saumon fumé est déjà salé, donc on n'aura pas besoin de sel. Oignon انا اختاريت هنايا الروج، mais bien sûr vous pouvez mettre oignon blanc ou bien les échalotes. انا ما عنديش les échalotes، donc voilà un gros oignon هكذا اللي كنقطعوه فريمون صغيورين بحال هكذا. عندي هنايا ابوبري واحد 360 غرام ديال السومون فومي اللي غادي بعدا ابري غادي نقطعوه ولا ميل صغيورين. وعندي هنايا واحد 240 غرام ديال بافي دو سومون فري اللي كنحيدو ليه بيان سور، تنحيدو ليه هكذا الجلده ديالو، تنحيدوها له. دونك ابري بيان سور عندنا هنايا لو بيرسيل. انا عندي سيرجولي ما موجودش عندي الفري، اي بيان سور عندنا الفاموس سيبوليت بيان سور. هيا نحتاجو ان شاء الله هنايا الواحد كومون ندير 25 غرام ديال لا كريم فريش، خلطها مع واحد دو بتي فير ديال الحليب. هادي ان استوس باش تكون عندنا ان صوص بلوس كريموز وكذا، يعني ممكن انا غادي ندير لا كريم ليكيد مي غادي نحتاج بلوس انها تكون ليا بيان ان بيبي عندي لي بات. اي ابري بيان سور غادي نستعمل لا كريم ليكيد، غادي نستعمل هنايا واحد 60 سنتيلتر ستادير 3 بريكي ديال لا كريم ليكيد. Et bien sûr, la fin pour le déco, et bien sûr, surtout pour le goût, on dit le fameux parmesan, le vrai parmesan. Les radis, انتوما كي كتشوفوا درتو بنقطعوه كده اون لاميل كوم ديكوراسيون. دونك فوالا هادو هما لي زانغريديون اللي غادي نحتاج لهم ان شاء الله. غادي نمشيو توت سويت. اول حاجه غادي نبداوها بيان سور سي لا بات ديالنا. غنمشيو توت سويت باش نشوفوا لا بات كي غادي نخدموها. دونك فوالا حبيباتي، اول حاجه غادي نديرو كيف قلنا غنبداو بلا بات ديالتنا بيان سور. غادي انا اوجوردي غادي نديرها في الروبو. دونك تنديرو لا فارين ديالتنا بيان سور صايي، وكنديرو لي زو السيل ديالي بيان سور صايي. وغادي ندير لي دو كويير تاعنا ديال l'huile d'olive. صايي
هي غادي نديروها في العجانه. بيان سور ممكن نديروها غير بيدينا، وغنخدموها كومون دير دوسمون. سا سيغ ريان باش نخدموها بالجهد، سينو غادي تخلينا لاباط. فوالا دونك فوالا حبيباتي، من بعد ما كنشوفوا بان كومون ندير لاباط ديالنا. ها نتوما كي كتشوفوها العجينه ديالتنا كي كتجي، راه الصراحه كتجي مسيوله، كتجي راه فرونشمون بيان مدلوكه مزيان وكذا. دونك غادي نهزوها وغادي نديروها ان شاء الله هكذا عندنا في الفريغو واحد ان دميور. بيان سور غادي نغطيوها لحقاش سينو غادي تكون لينا ديك القشره فوقها، دونك غادي تخسر لينا. دونك كومون دير غادي نغطوها، نديرو ليها ان فيلم اليمونتير بحال هكذا. فوالا غادي نديروها هكذا اون لا فيلمي هكذا اون بلاستيك، وغادي نديروها في ان دميور في الفريغو، وغنتلاقاو توتالور ان شاء الله باش نشوفوا كي غادي نخدموها. حبيباتي من بعد ما خليناها ان دميور عندنا في الفريغو، ها هي تتكون عندنا بالنسبه لينا تراصي تتكون جاهزه. دونك غادي نهزوها وغادي نبداو غادي نديروها اون بول. فوالا نفرقوها شي شويه. فوالا باش المهم غادي تجينا عندنا ساهله في كومون باش تدوز لينا في لا ماشين زعما. ولي زايطالي بيان كوم سا، غادي نديروهم عندنا في لا ماشين. ابخي غادي نديرو لي بات ديالنا توت. فوالا حبيباتي تنبداو تنهزو لا بات ديالتنا بحال هكذا. تنحاولوا نعاود نيطاليوها ان تو بتي بو. فوالا وغادي ندوزوها عندنا في لا ماشين بال كومون دير. انا دايره النيميرو 2، هو تيكون شي شويه لارج. غادي ندوز لاباط ديالتي كلها هي، غادي تكون شي شويه كوميم شويه غليظه. دونك اللي بغيت نقول اننا كندوزوها في النيميرو 2 اللي تيكون شي شويه عريض. ابخي ندوزوها في النمره اللي تابعاها. المهم حتى خصنا المهم لاباط ديالتنا تكون رقيقه قبل ما نديروها اون طاغياتيل. فوالا دابا نعاود ندير ليها الرقم اللي صغر منه. دابا هذه درتها في الرقم ديال 5. كيتجي هنا فوالا داكشي باش تنقول خصنا نبداو نديرو ليها هكذا لا فارين جوستومون باش ما تبقاش تلصق لينا. دونك فوالا من بعد ما درناها في رقم 5 باقي غادي نعاودو نرققوها اكثر.
هادي فريمون دايراها في رقم 9. من بعد ما سالينا لي 4 بول ديالنا، ها نتوما رققناهم هكذا. دابا غادي ندوزو للبلاصه ديال لي تاغلياتيل بيان سور، هي اللي غادي تعطينا هادوك لي بات كيف حنا بغيناهم. وهذا كذا خصنا اوبليجي نعاودو نديرو لا فارين مي فريمون بيان. فوالا ونسو بودر زعما عليهم بيان لا فارين. Voilà, moi je vais les couper en deux parce que انا تيجينا هكذا كبير. vous voyez donc انا غادي نقطعوه هكذا من النص باش ما يعذبنيش. voilà donc après voilà غادي ندوزوه في لا ماشين. ها لي بات تاعنا كي كيجيو اونيتمون راه ما كاينش ما سهل منهم. اونيتمون يا با ميو. انا كنديرهم كدا لحقاش انا دايراهم بالسومو كيف قلت كدا. ممكن الا بغيتو ديروهم بوحدهم يا بوكو دو شوا ديروهم بالبازيليك، يعني ميم لا بات ممكن تديروا فيها البازيليك، يعني تعطي دوك لي طاغلياتيل هكذا كومون دير خضرين افيك الكيتشاب كتعطيهم دي حمرين. زعما اون فيت يا بوكو فريمون يا بوكو دو شوا ا فير. والصراحه سي ريان افوار افيك لي طاغلياتيل كون اشيت. فوالا هانتوما كي كتشوفوا وهكذا. وكنخليوهم ينشفوا لينا، كنديروا ليهم بحال هكذا وغادي نخليوهم هكذا ان بتي بو ينشفوا لينا. ما تقولوش لي في انها فيها الخدمه ولا، باسكو اونيتمون ما كاينش ما سهل. دونك فوالا لي بات كيف قلتنا دونك سيرتو تنأكد ونعاود عليها قبل ما ديروهم في لا ماشين الفو فريمون سوبودري هكذا د لا فارين، سينو سا ريسك دو كولي يا بري تيتعجنوا لكم ما تيجيوش زويونين. حبيباتي هانتوما كي كتشوفوا مساليت هانتوما كي كتجي راه الصراحه راه كتجي زويونه. هانتوما كي كتشوفوا راه فريمون رقيقه كوم يفو تو. دونك هكذا كنخليوها شي شويه. وهذا هو لافونتاج فاش تنديروا لا فارين، انا واخا كنخليوها بحال هكذا هانتوما كي كتشوفوا راه ما كتلصقش ما حتى حاجه. دونك كومون دير غادي نخليوها هكذا. انايا سرحتها تنسرحها هكذا ان بتي بو باش نخليها تنشف واحد شويه. لو طون انني غادي نبدا ندير لا كريم ديالتي
ابخي فاش طيب ليا لا كريم تاعتي عاد غادي نطيبها، حيت هما صافا فيت توت فاصون 5 مينوت ا بوبري سايي راه غادي تسالي. من بعد ما خلينا لاباط ديالتنا انا غادي تنشف، غادي ندوزو باش نديرو لا صوص تاع السومون ديالنا. اول حاجه بيان سور غادي نديروها سي اننا غادي نديرو الزيت ديالتنا في هكذا، وغادي نخليو بيان سور لي زونيون ديالنا يتشحروا لينا. نديرو le poivre et comme j'ai dit on va pas utiliser le sel puisque le saumon fumé il est trop salé, donc ça sert à rien de rajouter le sel. نهزو السومون ديالنا بيان سور وغادي نقطعوه دي بتي مورسو. Après faites attention parce que même les pavés comme ça ديال السومون كنلقاو فيهم voilà des arêtes, donc faites vraiment attention parce que كاينين الدراري صغار. طونطو يبقى طيب لينا، غادي نبدلو البواسون ديالنا وغادي نبداو البواسون السومون فيمي بيان سور ديالنا، وغادي نبداو كنقطعوه كومون دير غادي نقطعوه شرائح طوال ولا ميل زعما. دونك فوالا غادي نزيدو كيف قلت لا كريم ديالنا. انا غادي ندير غادي نخليها بعدا كوميم حتى تتبدا شي شويه غير بطلع ليا شويه الغليه، يطلع ليا شي شويه الغليه ابخي عاد غادي نزيد فيها السمو تاعي. برسيل غادي نخليها على ما تطلع ليا الغليه، غادي نزيد ليها ابوبري 3 كار ديال السمو تاعي باسكو الغيست غادي نخليه بوغ اون بتيت ديكوراسيون. دونك فوالا حبيباتي، من بعد ما هانتوما كي كتشوفوا بدات غلات ليا شي شويه، دونك دابا غادي نزيدو لا مويتي كيف قلنا ديال السمو ديالنا. هانتوما كي كتشوفوا راه قطعته هكذا طويول هكذا على هذا الشكل هكذا تيجي فوالا تيجي بحال هكذا طويول. دونك غادي ندير فيه غير كومون دير كيف قلت غادي ندير غير ابوبري 3 كار. فوالا دونك فوالا غادي ندير فيه لي 3 كار والغيس غادي نخليه باش ندير انني بتيت ديكوراسيون في لي زاسيات. دونك المهم تيجي هكذا. غادي نزيد نسيت توتالور ما قلتهاش، غادي نزيد واحد شويه ديال الثومه، واحد الراس تاع معلقه اون فيت اون ديري دومي كويير كافي تاع لاي. كيجي الصراحه تيقوني راه كيجي فرونشمون كتجي غزيوله بها. دونك فوالا ابخي غادي نديرو واحد شويه ديال لا سيبوليت. فاش نشوفوها فريمون انها طابلينا ان بو فريمون ديال البارميزون، ما تنساوش بيان سور توبو ان بتي بو باش تشوفوا الا خاصها الملح
الملحه كيف تشوفوا راه ما درناش الملحه، باش الا خصاتها الملحه تزيدوا واحد شويه. انا بالنسبه لي خصني نزيد واحد شويه بيكات ديال الملحه كومين. سي فغي افيك السومون فيمي لي مالح ما تنبوش on prend pas le risque اننا نملحو dès le départ. Trop salé on peut rien faire après. Au moins là on peut rectifier, on peut rajouter le sel si c'est le faut. Donc maintenant غادي نزيدو ليها comment dire on râpe un petit peu ديال parmesan dessus. Pas beaucoup parce que تعرفوا بان البارميزون عنده لو غو ديالو كوميم مجهد كوميم ان بتي بو. ما بغيناش كوميم يغطي لينا على السومون تاعنا كوميم. شنو غادي ندير؟ غادي نحبس عليها باسكو ما بغيتهاش تاخذ ليا. دونك فوالا حبيباتي، ها نتوما الماء تاعنا بعد ما غلى لينا، ها نتوما كي كتشوفوا. غادي نديرو فيه نملحو لي ابخي غادي نديرو لي بات ديالنا. هانتوما كي كتشوفوا اللي تتكون زايده لاكسي ديال الفارين وميمتو غادي نحركو. وانتوكا بوغ هذا كيف قلنا 500 غرام تاع لا فارينيتو راه خرجت لينا ابوبخي 800 غرام ديال لي بات، 830 غرام اكزاكتومون ديال لي طاغياتي. صافا فيت حيت سي با بحال لي بات عاديين، هي راه 5 مينوت سي فريمون اسي باش دير لينا، راه 5 مينوت سي اسي باش تطيب زعما. نحاولوا نديرو بسي واحد كومون ندير واحد المعلقه ولا جوج ديال الhuile d'olive. هي غادي نخليوها هكذا بلا ما نخدوش عليها كاع، غادي نخليوها هكذا يغلى لينا. طيب على خاطرها واحد 5-6 دقائق بعيده، وبغي نتلاقاو توتاليا باش نشوفوا لاسيت فينا. دونك فوالا حبيباتي، ها نتوما كي كتشوفوا صايي من بعد ما غلات لينا كومون لي بات ديالنا، خليتها اكزاكتومون خليتها 7 مينوت. فوالا كما كتشوفوا لا بات الصراحه راه كومون ندير با فوندونت، مي موا جيم بيان كي تنقولوا الدينتي، يعني تكون شي شويه شاده شويه في راسها، ما بغيتهاش فوندونت كوا. دونك دابا غادي نصفيوها تو سامبلومون. بعد ما صفيناها بحال هكذا هي كي كتجي، غادي نزيدو ليها واحد شويه ديال زيت العود بيان سور. ممكن ديروا فيها الزبده، لان اونيتمون سي افيك l'huile d'olive سي ميو، سي بوكو ميم.
تجي رقيقه. اوبلا نتوما هي كتبان لكم الصراحه راه رقيقه فريمون بحال هادو اللي كيتباعوا اونيتمون في الزنقه. دونك من بعد اشنو غادي نديرو لاصوص ديالنا تاع توتالوغ. غادي نديرو غير واحد شويه منجيش نديرو دي بيتيز. فوالا غادي ندير غير واحد شويه هكذا با بلوس. دونك فوالا ابخي غادي ميلونجي عندي لي بات كلها هي بحال هكذا. دونك انا كنميلونجيها بحال هكذا. ابخي كنخلي هذيك لاصوص كنديرها او دسو. كاين اللي كيبغي بلوس دو صوص كو دوطخ، دونك داكشي باش ما كنديرهاش كلها هي. اللي بغى لاصوص حتى يديرها في لاسييت ديالو بيان سور. دونك فوالا هادو هما لي بات ديالي. غادي نتلاقاو توتالوغ ان شاء الله باش نشوفوا البلا فينال كي غير. دونك فوالا حبيباتي ها البلا ديالنا ها هو كي كيجي. راه ما نكذبش عليكم راه تيجي غزيول الصراحه. انا ما درت ليه غير انه هذوك لي بات انني لويتهم هكذا بمتيت فورشيت هكذا باش نديرهم على الشكل طولي اللي كتشوفوه. تيجي الديكور ديالهم على هكذا على الطول تيجي زويون. وها نتوما كي كتشوفوا راه لي بات ما نكذبش عليكم جاو زعما رقيقين. ها نتوما كي كيبانوا لكم راه رقيقين فريمون. داكشي باش تنأكد على ان لاباط فاش ان شاء الله انكم تدوزوها في لا ماشين ولا بالمدلك الا ما كايناش عندكم لا ماشين بيان سور ترقوها فريمون بيان. لحقاش افيك لي زو كتزيد تتنفخ ولا طابت حتى هي ولا كانت ولا تنفخت تجي غليظه والصراحه ما تيجيش الديكور ديالها ولا ميم لوغو ديالها ما تيجيش زويون. دونك فريمون الفو تنأكد على هذه القضيه انكم فريمون لاباط كي سوا فريمون تري فين بو زعما لي طالي فريمون فينمون كوا. دونك نتوما شفتوا ما درتليش شي حاجه سميتو داك ما درتش ليه شي حاجه بزاف ولا سي هذاك السمو اللي بقى ليا درتوه هكذا من الفوق بيان سور. لي لاميل ديال لو بارميزون اللي انني غابيتهم بهذيك البلوش تاع لي بوم دو تير ولا انني درتها هكذا درتهم هكذا من الفوق. زينتها شي شويه بلا سيبوليت تو خليت هاد العريشات ديال لا سيبوليت حتى هما كيستيون ديكوراسيون ابخي شكاين في كم زعما كم هو تيحب الديكور ديالو اللي كيبغي. مي اون توكا كنتمنى من كل قلبي ان البلا تاع هذا النهار يعجبكم وينال الرضا ديالكم. وكنتمنى ان شاء الله انكم تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش ما تغطيو كان ديتاي باش ان شاء الله ينجح معكم. يسيرتو الى نجح الى ان شاء الله الفيديو تاع هذا النهار عجبكم. ما تنساوش ليا التعاليق ديالكم، ما تنساوش ليا لي جيم بيان سور، وتخليو ليا الا عندكم شي اقتراح اخر ولا شي فكره علاش لا كي كنقول توجور مرحبا والف مرحبا على العين والراس نديرها لكم بكل بليزير. دونك فوالا ما بقى ليا الحبيبات ديالي غير نقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم في وليداتكم وفي عائلاتكم. دمتم في رعايه الله وحفظه.